روسيا بغاو يرجعوا للذهب. أعلن بنك روسيا الأحد رسميا ربط الروبل بالذهب في خطوة مفاجئة تسمح للدول التي تصفها موسكو بغير الصديقة لدفع مشترياتها من الغاز مقابل المعدن الأصفر. وقال المركزي الروسي في بيان له إن على الدول غير الصديقة التي لا تريد الدفع بالروبل تسديد مشترياتها من الطاقة الروسية بالذهب. علاش روسيا بغات ترجع للذهب؟ 2020 الابناك المركزيه ديال اوروبا الشرقيه وديال الدول اللي قراب لاسيا اللي تابعين لروسيا واللي تابعين للصين بداو كيشريو الذهب بواحد الطريقه رهيبه. 2020 شراو 273 طن، في عز كورونا الاخوان شراو 273 طن، تخيلوا معايا. 2019 شحال تقولوا شراو؟ قلعوا معايا شحال ديال الذهب شراو 668 طن. ايها الاخوان سمعتوها، 668 طن. ما عمر الدول شراو بهاد الوتيره هذه 50 عام الاخوان. واش هاد الدول اللي قراب من الشرق من البلوك ديال روسيا وديال الصين كانوا عارفين شي حاجه اللي الناس ما عارفينهاش عليها كيشريو في الذهب بواحد الوتيره كبيره بزاف؟ واش كانوا عارفين ان التعازيل غادا تعاود؟ واش كانوا عارفين ان الدولار يقدر يمشي؟ واش كانوا عارفين ان بوتين يقدر يهجم؟ في الديلي تلغراف قالت إن إيداعات البنك المركزي من الذهب ازدادت ب4 مرات منذ عام 2010، وقد شكل ذلك ما أسمته بصندوق حرب. واش مازال عارفين شي خطه اللي احنا ما عارفينش؟ وعلاش اصلا روسيا والصين بغاو يرجعوا للذهب؟ وحنا كمغاربه شحال عندنا في الخزائن ديال الذهب الا طرا هادشي اللي غنشرح لكم في هاد الحلقه. روسيا والصين بغاو يرجعوا للذهب حيت الذهب هو ضد الدولار، العكس ديال الذهب هو الدولار، والذهب كيقلل من المخاطر الاخوان. ماشي بحال الفلوس، الذهب محدود، الذهب عنده واحد الكميه محدوده في العالم، اما الفلوس تقدر تطبع شحال ما بغيتي د الوراق كيبقاو غير وراق الاخوان، اما الذهب معدن محدود. هادشي علاش البيتكوين عاطينو ديك القيمه الكبيره حتى هو محدود بحال الذهب. فيما كتكون شي حاجه محدوده العرض ديالها محدود القيمه ديالها غدا وكتزاد. ملي كتكون شي حاجه ما محدوداش ليميت تقدر تطبع فيها شحال ما بغيتي القيمه ديالها غدا وكتنقص. اذا الذهب القيمه ديالو غدا وكتزاد، والدولار القيمه ديالو غدا وكتنقص، وجميع الفلوس القيمه ديالهم غدا وكتنقص. وفي الازمات الذهب هو اللي كيوقف معاك، وفي عدم اليقين وفي التقلبات ديال السوق ديما الذهب كيكون هو لا فالور ريفوج ولي سور. البنك المركزي الهولندي قال في واحد التقرير ديالو على الذهب الى النظام العالمي كامل نهار وتعاودت التعازيل وطحنا وطرات حرب عالميه ثالثه ولا الترونات في العالم، اذا الذهب غيكون ضمانه باش نبداو من جديد وكيعطي ثقه للقوه الميزانيه ديال البنك المركزي. والذهب من الاخر الاخوان كيحميك من التضخم. الذهب تميل ان تكون لها علاقه ايجابيه بالتضخم. هاد زياده الاسعار اللي كنعيشوا وهاد الروينه اللي كنعيشوا في العالم حيت كاين تضخم، كاينين فلوس كثار والسلعه قليله. الذهب كيكونطري هاد الفينومين وهاد الظاهره، حيت كيف ما قلت الفلوس ما محدوداش، الذهب محدود، دونك الاسعار ما كيبقاوش غاديين وكيتزادوا الا كانوا مربوطين بالذهب. وفين ما كتجبد كلمه تضخم كتجبد معها كلمه دولار، حيت ملي كيطرا تضخم يعني القيمه ديالك انت كدوله كطيح، ولكن كطيح امام شنو؟ كطيح امام الدولار. هادشي علاش كيطرا تضخم في ديك البلاد، وحتى الدولار براسو القيمه ديالو كطيح الاخوان. وميريكان دابا جالسين وكيطبعوا فيه. الناس اللي ما شافوش الحلقه اللي فاتت اللي درت على اهميه الدولار بالنسبه للميريكان، علاش ما عمرها غادا تقبل ان الصين وروسيا يرجعوا للذهب، خصكم تفرجوا فيها باش تفهموا مزيان شنو طاح. بعد أن جمدت العقوبات نصف احتياطيات روسيا من العملات الأجنبية، تتجه أنظار واشنطن إلى ملاذ موسكو الأخير. أعضاء من الكونغرس الأمريكي يعملون مع وزيرة الخزانة جانيت يالين لفرض عقوبات على احتياطيات روسيا من الذهب. واحد الدولة اللي مهمة هي عالميا الإخوان في هذه المسرحية اللي طارية وفي هذه الحرب اللي طارية عالمية اقتصادية وعسكرية هي الهند. الهند الإخوان من 9 دول اللي عندها القنبلة النووية. الهند من أقوى دول اقتصاديا وعسكريا. الهند قوة إقليمية كتواجه وكتخرج عينيها في القوات العالمية. والهند من الدول المحايدة للحرب في أوكرانيا اللي في الأمم المتحدة ما قالت أنا لا مع لا ضد الحرب في أوكرانيا، وكتفرج والغرب ما عارفينش اش تحت راسها. فاجأت الهند الجميع. الهند حين رفضت أن تدين هذه العمليات العسكرية الروسية في أوكرانيا ودعمت الموقف الروسي. دابا بدات كتخرج من صواريها وبدات كتبان انها متحالفه مع روسيا، وانا ديما كنقول الاخوان الحميه كتغلب السبع. يلاه زارهم وزير الخارجيه سيرجي لافروف الروسي، كان في الهند وتلاقى بالنظير ديالو الهند. هذه التحيه الحاره من وزير الخارجيه الروسي لنظيره الهندي مفهومه.
نظرا لكون الهند من الدول التي لم تتحرك لإدانة العملية العسكرية الروسية في أوكرانيا. وفاش تلاقى به عطى واحد الخطاب وعطى واحد الميساج للغرب مرعب. لا يتعلق باستخدام الروبل الروسي والروبية الهندية في تعاملاتنا التجارية المالية. أود أن أذكر أنه منذ سنوات عديدة بدأنا نتحرر في علاقاتنا مع الهند ومع الصين ومع عديد من الدول الأخرى من استخدام الدولار واليورو من أجل العملات الوطنية. في ظل هذه الظروف أعتقد أن قوتنا ستزداد، وهذا أمر طبيعي وواضح، ومن جانبنا سنكون مستعدين لتزويد الهند بأي سلع تريدها. وقلعوا معايا الإخوان الهند مالها، شنو هو القاسم المشترك دابا اللي بين الهند وروسيا والصين وهاد الدول كاملين؟ في هاد 3 سنين الأخرى الهند كانت من أكبر مستوردي الذهب في العالم، شراو الذهب بزاف، وفي هاد عامين الأخرى طلع المخزون ديالهم ب 27%، في عامين الإخوان طلع المخزون ديالهم ب 27%. هاد الدول شنو عارفين وعلى شنو متفقين؟ هذا هو السؤال. في 2021 بوحدها تخيلوا معايا، في 2021 الهند شرات 700 طن. في عام الإخوان شرات 700 طن ديال الذهب. راه المخزون ديال السعودية كاملة اللي هي أول دولة عربية ومكلاسية 12 في العالم عندها 300 طن، هادو شراو 700 طن في عام. وفي الخطاب ديالو وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف بدا كيهضر على التعامل بالروبل الروسي وبالروبية الهندية. 2020 تركيا اللي مع حلف شمال الأطلسي وتا هي مع دول الآسيوية كانت دارت أكبر عملية شراء ذهب 198 طن. 198 طن في 2020. اخوان كنهضروا على 2019 2020 2021 واليوم كلشي كيستوكي في الذهب. شحال هادي 10 سنين اللي قبل كانوا كيبيعوا الذهب، البنوك المركزيه كانوا كيبيعوا الذهب، هاد 10 سنين الاخرى كلشي كيشري الذهب. دونك عارفين القضيه حامضه. ودابا تركيا الخزينه كامله ديالها وصلت ل 527 طن ديال الذهب. دابا خاصكم تفهموا معايا مزيان واحد القضيه الاخوان، الدول كاملين فاش كيشريو الذهب كيشريوه بالدولار. يعني اش كيديروا دوك الخزائن اللي عندهم من الدولار كيعطيوهم مقابل الذهب. دونك القيمه ديال الدولار كتبدا تطيح ملي كلشي كيتفك منه. هادشي كيضر الامريكان بزاف وكيضر الاقتصاد الامريكي وكيضر اكبر سلاح عند امريكا اللي هو الدولار، واللي كنت شرحت لكم في الحلقه اللي فاتت. والهيمنه الامريكيه مديوره اقتصاديا حيت فارضه على الدول العالم باسره يكون عندهم كعمله احتياط الدولار. وبهذا الشيء اللي كيديروا الاخوان كيديروا الكونترير والعكس ديال هادشي، كيقولوا حنا ما بقيناش باغيين نديروا عمله احتياط، بغينا نديروا الذهب يكون هو الاحتياط ماشي العمله، وماشي العمله ديالكم انتوما امريكا. العملات الدولار او اليورو ليس له لنا عندنا اي معنى. واش فهمتوا الشلاضه الاخوان؟ وهاد الابلاك المركزيه كامله فين كتخبي هاد الاطنان ديال الذهب الاخوان؟ فين كتخبيهم؟ في نظركم كتخبيهم تحت الارض، وكاينين اماكن سريه اللي ما كيعرفهم حتى شي واحد تحت واحد الحراسه مشدده خياليه. امريكان كيخبيو في وسط نيويورك عندهم واحد المخزن ديال الذهب، سويسرا كتخبيه عندها، الالمان كتخبيه عندها، وكاين بزاف ديال الدول الاخوان اللي كيخبيو الذهب ديالهم عند هاد الدول الاخرين، كيخبيو في سويسرا، كيخبيو في المانيا، كيخبيو في امريكان. اما روسيا والصين الاخوان ما كيخبيو في حتى شي بلاصه اخرى الا في بلادهم، حيت لا عتيقه في ولاد عتيقه. وكانوا لقاو مؤخرا روسيا عندها واحد الفورنيسور اللي ما غيطيحش لكم على بالكم، ومنين كتشارجي من عنده الذهب بزاف. تخيلوا معايا من اين بلاد روسيا كتجيب الذهب حاليا؟ من السودان. يا الاخوان كتقدم من السودان الاطنان كل عام. بوتين حضر للعقوبات بأطنان من ذهب السودان. صحيفة بريطانية قالت أن الخزائن الروسية تزادت 130 مليار دولار، والديلي تيليغراف نيت كتقول بأن روسيا كتاخذ من عند السودان ما يقارب 30 طن في العام ديال الذهب. ويعتقد أنه يتم نقل نحو 30 طنا من الذهب جوا إلى روسيا كل عام، وكتهزوا بطائرات خاصة صغيرة من مطارات عسكرية خاصة بها، كيشريو في كاع الذهب ديال السودان الإخوان، كيخلصوه وفي المقابل كيزيدوا يدعموا قوات الدعم السريع اللي تابعة لمحمد حمدان دوغولو، وجالسين كيستوكيو في الذهب الإخوان. دونك باغيين يضربوا الدولار، باغيين يطيحوا القيمة ديال الدولار، وباغيين يرجعوا للجولد ستاندار، وباغيين يديروا خزائن ديال الذهب. أكبر خزائن ديال الذهب في الدول العربية أول دولة كاينة عند السعودية 323 طن، المغرب عنده 22.1 طن، وآخر دولة عربية هي اليمن عندها غير 1.56 طن. انا السؤال اللي غنطرح عليكم الاخوان وما كرهتكمش تجاوبوني عليه، الا رجعنا للذهب شنو المغرب خصو يدير؟ حنا الخزائن ديالنا صغار مقارنه بدول اخرين، عندنا يلاه 22.1 طن. شنو خاصنا نديرو باش نتقواو ونوجدوا للعالم؟ الا كنا غندخلوا لهذا النظام المالي العالمي الجديد شنو خاصنا ندير؟ واش خاصنا نتفكوا من الدولار؟ واش خاصنا نستوكيو الذهب؟ شنو خاصنا نديرو؟ ما كرهتكمش تجاوبوني على هذا السؤال في لي كومونتير الاخوان، حيت هذا الشيء كيبان هو المستقبل. كلشي كيفك في الدولار وكلشي كيستوكي في الذهب، دونك حتى
احنا كدوله خاصنا نرياجي. شنو خاصنا ندير؟ نتمنى تكون عجباتكم الحلقه، نتمنى تكونوا استفدتوا. الاخوان اللي عنده اراء مرحبا بجميع لي كومونتير.